أنا الآن في طريقي متوجها إلى مخيم جباليا في شمال قطاع غزة، حيث أرى الآن عدد من الناس يفرون من هذا المكان نتيجة تعرضه لضربات جوية إسرائيلية عنيفة منذ ساعات الليلة الماضية وفجر اليوم. ولا يوجد سوى هؤلاء الفارين وأعمدة الدخان الأسود تنتشر في كل مكان ورائحة البارود أيضا. الحياة هنا باتت شبه مستحيلة في ظل توقف كافة الخدمات، ومنها انقطاع الكهرباء والمياه وحتى شبكات الاتصال والإنترنت، وحتى أكوام القمامة هذه بدأت تنتشر وتتسبب في مكرهة صحية كبيرة للناس والعائلات التي تمكث هنا، وهي تقع أيضا بجوار إحدى المدارس. هناك أعمدة الدخان تتصاعد هذه الأثناء بجوار مركز اللواء، وحتى الناس بدأت تفر من مركز اللواء نفسه الذي لجأوا إليه هربا من شدة الضربات الجوية. هم خرجوا من هذه المدرسة لا يعرفون إلى أين يذهبون في هذه الأثناء. ايش هذا يا شباب؟ ايش اللي صار؟ دخان قصفوا هنا دخان خش على الواد الصغير وانخنق الواد الصغير. انتم زي ما انتم شايفين ضربوا ورا شظايا، وهذا والعج والحجار والشظايا كله نزل هنا. صار قصف اسرائيلي بكل المعسكر، وهذه الحاله اختناق، وهذه الحاله عم القلب مفتوح، وهذا صغير عم القلب مفتوح ومع اختناق. لا شرب لا كهرب لا ميه، حياه فيش حياه، وين حياتنا احنا يا عمي؟ كل يوم حرب، احنا كل يوم بنخسر دول، بنخسر اولاد. انا ابني شهيد، جوزي شهيد، واولادي مقطعين كلهم جرحى.